السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الأعزاء، مرحبا بكم مرة أخرى على القناة. دائما كنتمنى تكونوا كتستافدوا معنا. اليوم كذلك عندنا واحد نموذج آخر من نماذج ديال الفروض ديال العلوم الحياة والأرض SVT بالنسبة للمستوى الأولى إعدادي. إذا غنخدموه وغادي نراجعوا فيه بعض المسائل اللي غادي تحتاجوها ان شاء الله في هذا الفرض الاول. اذا كالعاده PDF غادي تلقاو اسفل الفيديو، غتلقاو الرابط اللي فيه جميع الدروس والفروض اللي درناهم على القناه وخاصه بكم نتوما اصحاب المستوى الاولى اعدادي. اذا غادي نبداو على بركه الله نجزو هذا الفرض هذا. كوشي لا بون ريبونس، اذا غندير علامه في الخانه المناسبه ولا في الجواب المناسب. Un milieu naturel est caractérisé par sa richesse et sa diversité en êtres vivants. يعني أنه واحد الوسط طبيعي يعني كيتميز بالغنى ديالو التنوع في الكائنات الحية. إذا c'est vrai. L'eau est une composante minérale de l'environnement. يعني الماء هو واحد مكون معدني مكونات ديال الطبيعة. إذا صحيح. Le microscope est un appareil qui sert à capturer les insectes. لا الميكروسكوب سير يعني باش كنشوفوا به دوك الكائنات المجهريه، ماشي باش نشدوا به الحشرات هذيك المهمه ديال الفيلي دانسكت يعني الشبكه ديال الانسكت. اذا هنا ما غنديروش علامه. ان اتر فيفون unicellulaire unicellulaire يعني واحد الخليه est un être vivant formé par une seule cellule. alors c'est vrai يعني الكائن الأحادي الخليه هو كائن مكون من ولا واحد الخليه مكون من سيلول وحده يعني من خليه وحده. pendant la respiration خلال التنفس l'air inspiré الهواء المستنشق riche en dioxyde de carbone CO2. alors هنا c'est faux. L'eau de chaud se trouble en présence du dioxyde de carbone CO2 يعني ماء الجير يتعكر بوجود ثاني أكسيد الكربون. إذا هذه c'est une bonne réponse ou c'est une bonne phrase. Le document ci-dessous montre le résultat de l'observation microscopique de l'épiderme de l'oignon. إذا هنا دوني لا ليجوند دو شيما غنعطيو لا ليجوند. إذا فايتين شايفين بحال هذا الشكل درناه في فرض واحد آخر. دوني لو تيتر convenable. إذا هذا c'est quoi? c'est un paroi cellulosique ياك. هاد الباروا اللي كيكونوا معروفين به لي سيلول فيجيتال ماشي لي سيلول انيمال. واخا لي سيلول انيمال ما عندهاش الباروا سيلولوزيك. اذا هذا باروا، هاد الجدار هذا كيتسمى باروا سيلولوزيك. هذا سي لو نوايو النواة. هذا سي لو سيتوبلازم plasme. هذا c'est le membrane plasmique. membrane plasmique. إذا هذه شيما ديال اون سيلول فيجيتال يعني واحد الشيما ديال واحد الخليه اللي نباتيه. إذا غنديرو شيما دون سيلول végétale. C'est une cellule végétale. نمشيو هنايا سؤال 3. traduire les mots suivants en arabe. un milieu naturel يعني وسط طبيعي، طبيعي. cellule خلية. respiration pulmonaire تنفس رئوي. وي. اذا لو دوكيومون سي دوسو اللي غنشوفوه دابا بلاتي باش تشوفوا السؤال. لو دوكيومون سي دوسو ريبريزونت ان ميليو ناتوريل كيبين لنا واحد الوسط طبيعي. ها هو لو دوكيومون شفتوا. observez et citez les composants vivants et les composants non vivants. les composants vivants هما كاع لي زيتر فيفون اللي كاينين في لو ميليو. الكائنات الحيه حنا عارفينها كتنفس وكتكبر يعني مجموعه ديال الاشياء. ولي كومبوزون نون فيمون هما اللي كيتسموا لي كومبوزون مينيرو. مفهوم؟ لي كومبوزون مينيرو هما يعني سميتو الغير حيه، المكونات الغير حيه ديال الوسط الطبيعي. اذا هنايا لي كومبوزون فيفون هما اشنو؟ عندنا لارب، عندنا هذا لارب العشب l'herbe. إذا la faune et la flore garde ce sont des êtres des composants vivants. On a le cerf, on a le lap هادشي اللي كاين مذكور عندنا هنا هو اللي غنخدموا به. لي كومبوزون نون فيفون عندنا لي روش هاد الصخور هادو
وعندنا ليغ، وعندنا لو سول التربه، عندنا لو الماء. هادو سو سون دي كومبوزون نو vivants. Le document suivant montre l'expérience réalisée pour mettre en évidence la respiration chez la souris. يعني هاد التجربه هذه درناها باش نكشفوا على التنفس عند الفأر اللي هو واحد التنفس رئوي، يعني ريسبيراسيون بولمونير. اذا غنشوفوا هاد التجربه شنو فيها وغنوضحوا اجوبه على هاد الاسئله هذه. comparer la quantité d'oxygène au début et à la fin de l'expérience A. وهذه شفنا بحالها بالنسبه للكريكي. ها هي ليكسبيريونس ا، عندنا هنا واحد لوكسيمتر يعني باش كنقيسوا الاكسجين. هنايا الديبي ديال ليكسبيريونس، بدايه التجربه نهايه التجربه، فان ديكسبيريونس. او دو شو لامبيد، ماء الجير صافي، ماء الجير او دو شو تروبلي متعكر. هنا ليكسبيريونس هذه كتسمى ليكسبيريونس تيموا، يعني التجربه الشاهد. هنا ما كاينش فأر وما كاين والو، شوف كميه الاكسجين لم تتغير. شو لو دو شو بقى لامبيد، ريستي يعني ريستي لامبيد، بقى يعني شفاف، ما وقع ليه حتى حاجه. اذا التجربه هنا دامت 20 مينوت، هنا كان 21 ولا 13. اذا هنا نقص الاكسجين وتبدل ماء الجير. اذا هما ملي قالنا كومباري لا كونتيتي دوكسيجين، يعني نقارنوا كميه الاكسجين خلال التجربه واحد. اذا شفنا انها نقصات، مفهوم؟ اذا اما غنقول كميه سميتو نقصت خلال التجربه، اولا نقول كميه الاكسجين في بدايه التجربه اكثر من كميه الاكسجين في نهايه التجربه. وهذا التعبير شفناه في الفرد السابق. اذا غنحاول نبدل معكم غير التعبير اللي عبرنا به على الجواب باش يكون عندك بزاف ديال الامكانيات، مفهوم؟ اذا غادي نكتبوا الاكسجين ولا لا كونتيتي دوكسيجين، ولا كانت هنايا لو بورسونتاج، هو بالضبط عندنا بورسونتاج يعني واحد النسبه مئويه. نكتبوا لا كونتيتي باش يكون واضح، لا كونتيتي انا غنختصروا باش يكفانا دوكسيجين ولا دوكسيجين. اش قلنا ا ديمينوي، نقصات، ا ديمينوي او لون على طول ولا او كور، مفهوم؟ اللي يعجبك، اما او لون ولا او كور دو ليكسبيريونس، خلال ولا على طول التجربه. l'expérience. إذا la quantité d'oxygène a diminué au cours de l'expérience ou au long de l'expérience. هذا تعبير واحد آخر باش نعبر pour faire la comparaison entre la quantité d'oxygène au début et à la fin de l'expérience de l'expérience. نزيدو comparer la quantité d'oxygène au début et à la fin de l'expérience B. l'expérience B هي اللي ما فيها لا فأر لا والو. كيبان لينا ان كميه الاكسجين ما تبدلاش ولو دو شو ما وقع ليه والو. اذا غنقول لا كونتيتي دوكسيجين، لا باردون هنا ما كاينش لابوستروف، لا كونتيتي دوكسيجين اش غنقولوا ريست كونستانت ولا نا با شونجي، مفهوم؟ اما نقول ريست بقات ثابته، ريست كونستانت، مفهوم؟ او لا نا با n'a pas changé au cours de l'expérience ou au long de l'expérience B. La quantité d'oxygène reste constante, n'a pas changé. صافي بارك على قد القياس اللي عطاوناهم واش كتبوا. comment il est ou l'aspect de l'eau de chaud، كي داير المظهر ديال ماء الجير. اذا في الاكسبيريونس اللي فيها الفأر، اذا لو دو شو يعني تعكر، مفهوم؟ اذا تبدل او لا تعكر، تنقولوا بالعربيه تعكر ماء الجير. اذا لو دو شو à la fin de l'expérience l'eau de chaud est devenue trouble. L'eau de chaud est devenue trouble يعني تعكر، est devenu trouble. À la fin de l'expérience B قلنا اللي ما فيهاش الفأر، إذا غنكتبو لو دو شو ريست، بقى ريست لامبيد، بقى صافي لامبيد. دابا غنجيو ليكسبليكاسيون ديال هاد لي ريزولطا، هادو الشرح ديال الريزولطا. اذا قلنا ان النقصان في كميه الاكسجين هاد لا بيس في لا كونتيتي دو الاكسجين، اذا سيكسبليك بار يعني تشرح بي، يعني بهذا التعبير، ما عرفت التعبير بالضبط العربيه كيفاش غنشرح لكم. اذا سيكسبليك بار يعني هادشي اللي كيشرح لينا
هذا الامتصاص ديال الاكسجين اولا النقصان اللي كيفسر لينا اللي يفسر ب اذا سيكسبليك باغ يفسر ب لابسوربسيون ديالاش ديال سو غاز ولا ديال الاكسجين باغ لا سوري. وهذا لو تروبل ديال لو دو شو هاد تعكر ماء الجير اذا سيكسبليك باش ولا كاسكيل ديمونطر شنو كيبين لو روجي دو سي او 2 يعني طرح ثاني اكسيد الكربون عاوتاني باغ لا سوري. هادشي كلشي يدل ماذا كيدل على ان لا سوري ريسبير الفأر يتنفس ولا افيكتو دي زيشونج غازو يعني كيقوم بواحد المبادلات غازيه افيك سون ميليو مع الوسط ديالو. اذا هادو تعابير خصكم تضبطوهم خصكم تحفظوهم اللي كتبهم لكم الاستاذ ولا تنقلوهم من هنا وتحاولوا تحفظوهم باش تعبروا بهم على هاد التجارب اللي غادي يكونوا عندكم خصكم ضروري تعبروا عليهم. اذا غنقولوا لا بيس نتمنى هنا يكفينا. اذا لا بيس de la quantité d'oxygène la DO2 ديال ثنائي الاكسجين s'explique دون لا بغيت نزيد دون لو بوكال يعني في هذا الاناء هذا s'explique يفسر ب s'explique par l'absorption de ce gaz par la souris et le trouble de l'eau de chaud démontre le rejet du CO2. Donc la souris إذن الفأر la souris respire تتنفس ولا دونك لا سوري effectue des échanges gazeux يعني كتقوم بواحد التبادلات غازيه avec son milieu ولا cela met en évidence la respiration chez la souris يعني هذا كيبين انا نكتب لكم تحت cela met en évidence la respiration chez la souris. إذا cela met en évidence la respiration chez la souris. إذا كنتمنى تكونوا استفدتوا كذلك من هذا النموذج هذا. نتلاقاو إن شاء الله مع نموذج آخر إن شاء الله يعني نموذج آخر سواء ديال العلوم فيزيائية أو علوم طبيعية أو لا مادة من المواد اللي عندكم إن شاء الله. بالتوفيق لكم.